السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم البنات جينا للبحر ديال العرايش وبغينا نديوكم معنا. انتم كما كتشاهدوا شوفوا البحر ديال العرايش كي داير غزال. نوريه مع عائشه البحر. يلا انا ندوري هنايا. انتم البنات غنصوري لكم مع عائشه. شوفي فيا المغزال ورينا الشمس تبارك الله يحميها كي دايره خاويه. وما تنساونيش البنات من اللايكات والبارطاج مع الحباب والعائله. ولدي كيضحك عاجبو الحال، اول مره عليك انا نجي للبحر عاجبو الحال. هنايا هذا البحر ديال العرايش البنات، عرفتوا الماء بارد. سمعوا ولدي كي كيدير يغوت. انتم اخوتي وخواتاتي البارطاج ديالكم واللايكات مع الحباب والعائله باش العائله ديالي بكم غادي تكبر ان شاء الله. اي حاجه نشاركها مع المتتبعين ديالي. ومرحبا بكم في قناتي جديده مغربيه حره. يلا اخوتي دابا سمعوا ولدي ما بغاش يسكت من الغوات. هذا ندخلو شويه حتى هو يعوم. والله البنات ما كناش ناويين الصراحه الله على البحر د العرايش، ولكن المكاتب وصافي. نزلنا في سوق الاربع، نزلنا هي هذيك وهي تقول لي صاحبتي عرفتي شنو ندوزو للعرايش وعاد نكملوا لطنجه. قلت لها مرحبا، ما قلتي حتى شي عيب، مرحبا والف مرحبا. قالت لي صافي اختي عزيزه نمشيو. قلت لها يلاه نمشيو نتبحروا هنايا. ايوا ديك الساعه نكملوا لطنجه. وفين ما مشينا غنديكم معايا حباباتي وصحاباتي والامهات ديالي. كنحماق عليكم. هذا البحر ديال العرايش يعني بحر زوين خاوي البنات. اللي فهمتي اللي بغى يجي للبحر د العرايش خاوي ونقيقي. شوفوا تبارك الله الماء ديالو كي داير يعني غزال تبارك الله. الدنيا خاويه، كاينين غير شي 5 د الناس ولا 6 بحال هكا، يعني عائلات هما اللي كاينين. هانتوما حيدت له بنت صاحبتي السبر ديالها كتقول له دخل تعوم وما قدرش يدخل ولدي. هادشي غزال كيحمق. ودابا حنا في العرايش وصلنا، غنمشيو نشوفوا البحر ديال العرايش ان شاء الله. اول مره غادي نتبحر في العرايش ان شاء الله باذن الله. انتم انت عائشه ديال الهبطه وكيلا ديال البحر. راه البحر فينا هو، حنا قربنا عليه. ودابا البنات كيما وصلنا للبحر هانتوما كيما كتشاهدوا. هانتوما دا البحر ديال العرايش. ودابا البنات حنا راجعين بحالاتنا صافي. المهم تبحرنا هنايا كيما كتشاهدوا. حنا غادي نرجعوا دابا، غنشدوا الطريق ان شاء الله باذن الله المدينه طنجه. هانتوما شوفوا خوتي وخواتاتي، ما تنساونيش من البارطاج ديالكم واللايكات مع الحباب والعائله باش العائله ديالي بكم غادي تكبر ان شاء الله باذن الله. نقول لكم شكرا بزاف بزاف. عرفتي راني جرة عليك. اجي مورايا عائشه باش ما تبانيش. جري معايا عليك. عرفتوا الشوك عرفتيني لما لبسنا في الصنداله مشكله. وري حشو. سلمي على المشاهدين ديالي. السلام عليكم، لاباس كي دايرين؟ بخير. دعموها. كنعرفش قولي ديروا اللايك، ديروا لايك، ديروا بارطاج، ديروا بارطاج، ديروا سوق، ديروا ابوني اللي ما ابونيش. انتم البحر كما قلت لكم خاويه البنات. البحر نارينا عرفتوا عييت جرى ولدي ويد كنصور بها ويد جرى بها.
يلا خوتي كنطلب منكم تدعموني في القناه ديالي والبارطاج ديالكم، الله يكبر بكم. وكنقول لكم شكرا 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 بزاف. كاع اللي دخل عندي وكاع اللي تابونا معايا وكاع اللي عيط لي وسقسى فيا كنقول له شكرا ليه، الله يجازيكم بالخير والله يكبر بكم اخوتي وخواتاتي. حالي كنشوفك كي دايره له جاره. ودابا غادي نودعوا البحر ديالاش العرايش. شوفوا مدينة العرايش فين هي. يلا دابا غنقول لكم مع السلامة خوتي وخواتاتي والأمهات ديالي. ما بغيتش نطول الفيديو، ندير فيه غير شي 5 دقائق ولا 6 دقائق. ودابا البنات غادي نمشي ونشدوا الطريق السلامة لينا ولجميع المسلمين. ربي يحفظ جميع المسلمين يا رب العالمين. وباي باي عليكم.